هلو حبايبي، شلونكم؟ حبايبي، راح أذكر كم سطر من قصة البارت 7 لأن بعض المتابعين يردون كتابة. لا تنسون تشتركون بالقناة وتخلوا لي لايك حتى يوصلكم كل جديد. نبدأ على بركة الله وبسم الله. مها بقت سنة تباوع له والتفتت على أبويا وعلي، قالت: شنو ما أكل؟ أبويا صيح: ما ريقتوا عاد؟ رجع ردد: عمه جوعانة بطني. باوعت له سنة وتركته وفاتت. شوية وهو طب للغرفة مالت أبويا، وطب أبويا وراه يتوسل بيه: اكل بابا، هاي جبت لك. وهو مغمض ومتغطي على أساس نايم. ل3 الظهر وقت علاجه، ويمان كل شي ما مخلي بحلقه. تالي والدي أيس وطلع وطب بغرفة سنة. طبيت وراهم وسديت الباب. كان خالد يمها يحكي بطولاته وهي تستمع وتجاوب بكل هدوء، ووالدي قاطعهم: سنة خالي. باوعت له وباوعت لي: نعم خالو. بابا فدوة، هذا دا يشوفك عمته، بس قنعي ياكل، دا انطيه العلاج خبلني. غمضت ونصت راسها، قالت: صار خالو، هسه اجي احكي وياه. طلع ابويا خجلان وطلعت وراه، طبوا للغرفة وهي الحكت متقربة من سريره: يمان يمان، تاكل وياي؟ وخر الغطا وقعد، هز راسه بلهفة: يلا امشي. قام وراها. رجال طول بعرض بعقل جاهل يوجع شكله حيل. صبت له من أكل الغداء وقربت له منه، قام ياكل ويباعلها ويقح. قال: ما عيدها بعد. شنو هي اللي ما تعيدها؟ ما أضوج سنة من تجي بيت جدها. كانت لهجته مضبوطة بس تعابير طفل، ويباوع بعين سنة بكل حب. أبويا يقول كان هيش متعلق بعمته، يأذي سنة كون يغار منها، والفرق بينهم 6 سنين، ويريد عمته بس إله. حتى قبل لا تجي سنة كانت تاخذه يبات عندها الأسبوع كله. من جت سنة قام يغافلها يأذي، وهي بالقماط. عاد قام أبويا ياخذها عندنا وأذاها، يلا تعلم عليها. كل هاي وعمته بالأسبوع مرتين تاخذه وتتحمل أذيته لأن تحبه، لحد ما توفى زوجها واستقرت ببيتنا. عاد من صدق تعلق بيها. مها أباوع له يلزم إيدها من عضدها ويجرها الحلقة وياكل ويباوع بعينها، يكمل لقمته ويقول: هسه بعد انتي. وهي تاكل نفس الصحن نفس الملعقة، وأبويا يباوع لازم راسه ويهز رجله. كملت بتعاطف، قام غسل ويباوع لها: باعيني غسلت زين؟ هزت راسها مغمضة. تركت المطبخ وتركت عيوننا اللي تراقبها أنا وأمي وأبويا. لحقها للغرفة، طبت وسدت الباب قفلتها، وهو قاعد على الدرج منص راسه وينود بجسمه. أبويا قال له: بابا قوم يمنا. قال: لا هسه تطلع عمه. ويباوع على باب الغرفة، قال: كملتي عمه؟ وسنة ما ترد. أبويا طب للغرفة وأسمع صوت بكية من صرت قريبة على الباب، وأمي تقول لي: يتخبل هذا أكيد. قعدت بصفه على الدرج، باوع لي ودار وجهه، قال: هسه تطلع عمه. ورجع وقف دق الباب: عمه. ورد قعد شوية وطلعت سنة بيدها جنطتها الصغيرة مالت السفر وقفلت باب الغرفة. باوع لها، وقف ويعاين للجنطة: تروحين يم سنة تعوفيني؟ بغت تباوع له وباوعت لي، قالت: خالي وين بالغرفة؟ طبت توها تقول: خالي أنا رايح، وسكتت. طبت وسدت الباب عليهم. باوعت اليمان، قال: هو أني أديت سنة اليوم؟ هزيت راسي: لا تعبت، الله يساعدك يابا. شوية وطلعت سنة وجهها أحمر كلش وعيونها منتفخة. فتحت باب غرفتها ويمان طب رأسا وراها. بقت الباب مفتوحة، هو قاعد على الجرباية ويحكي، انطلق ولا كأنه صار شهور ساكت. وسنة تنزع حجابها وتمسح دموعها. قال: عمه نروح للمرجوحة؟ هزت راسها ساكتة. طلع قالها: حروح قبلك. ايه. بقيت أباوع لها بس سألتها: شبيك؟ بكت وقعدت على الجرباية تشهق مغطية وجهها. شبيك أبوي حاجاك؟ هسه أنا شو أسوي؟ قولي لي شو أسوي؟ خالي يقول لي برضايا ويبوس بيدي، يقول لي بس ابقوا وياه وداري متعلق بيك بس هالفترة حد ما يوعى. شلون فهميني شلون؟ غمضت عيني وجريت نفس. سنة حبيبتي انت اهدئي. ايه تعبت، ما صدقت طلعت من عذابه وتألفت ويا جرحي. رجع النوبة يذكرني بكل شي أذاني بالماضي وبالمستقبل. ما يخالف الخاطر أبويا، هو أنا ايش سكتني لعد؟ قلت له صار وتدلل، قابل أقدر أقول له لا؟ أنا أخاف على خالو وأخاف على روحي، مها أخاف لا أرجع أحبه. بقيت صافنة، بررت لا هو هسه فاقد، أتعلق بيه ما أقدر، مو بيدي. لا اعتبري حاله حال أي طفل بالمركز، اعتبريه خالد. أكذب على روحي لو أكذب عليك؟ والله ما أدري. والله سنة من تعتبري حالة مرضية ترتاحين، اعتبريها لوجه الله. صدقة على روح أمي أسويها الخاطرها بس. سكتت وطلعت من يمها، طلعت ورايا للحديقة أباوع لهم، شفته ابتسم ويعدل مكانها. هنا أقعد باعي عدلته. قعدت بصفه ولزم زندها حضنه ويباوع لها كأنما يقرأ وجهها زعلانة لو لا. ابتسمت بتعب وهو وجهه ابتهج وبقى يسأل كأنما طفل، ليش البزونة تحفر بالطين؟ وسنة تحكي كأنما تحكي ويا طفل. نص ونام على رجلها، جر ايدها الراسة وبقى يحكي ويعاين لها ويسأل ليش القمر يمشي ويانا؟ وهي ترد حد ما أذن وهي تلعب شعره، وأنا أروح وأجي أباوع لهم وأبويا هم. آخر شي سأل عمة تحبيني؟ قالت إيه طبعا أحبك، حتى لو ضوجت سنة، حتى لو ضوجتها. وسكت. بقت بلا ملل بهدوء لل9 بالليل. من طلعنا شفنا يمان غافة على رجلها. باوعت لأبويا، أبويا نصه ورجع طب للبيت منحرج منها ومتورط وما يقدر يقولها على راحتك. قامت طببتها للغرفة، نام وراحت لغرفتها. لليل اجى خالد من بيت عمه ونام، وأنا بقيت سهرانة. دق تليفون أبويا اللي معلقة على الشحن، كانت الساعة 11 إلا. قرأت مكتوب علي صديق يمان. رديت ألو ألو السلام عليكم. أهلا عليكم السلام. مو تليفون حجي أبو يمان؟ إي نعم بس والله نايم. ها ماشي، حضرتش أم خالد مو؟ إي. ها عرفتيني؟ إي طبعا، وإلا شلون أرد؟ شلونش بالشغل؟ زين الحمد لله، ما صارت فرصة أتشكر منك. لا الشكر لله، خو ما دي تعبوش؟ لا بالعكس كلش حلو. عاشت ايدك انتي، هم قلتيها بعدني بحالي مو صح؟ اي بالضبط. الله يسهل لك، اترخص، الله وياك. سديته منه وبقيت سهرانة. لا أنا العشت اللي عاشته سنة يتم وأذية من أهلي، ورغم هالشي وصلت لطموحها، ولا أنا اللي حبيت مثلها ورد رجع لها يذكرها بأذيته قبل سنين وأذيته قبل كم سنة. الله يساعدك. صافنة على روحي وتذكرت وليد، شقد أمه رفعته لين ابن أخوها، وشقد كبرت براسه وأنا وياه من خيانة لخيانة، سفر وونسة ولعبان نفس، وأنا حسرة علي اللقمة والهدمة. خلف الله على أبويا. ما أدري شلون قبل ينطل محمود لما، ولو محمود يختلف. قمت كويت هدومي، شفت باب غرفة أبويا انفتحت، طلع يمان يمشي على كيفه وعيونه تارسها النعس، وبيده مخدة وشرشف مالته يسحل بيه. طب الغرفة سنة على كيفه وسد الباب. صفنت على حالته شلون يظل هيج، زين كرجل ما يشعر بشي. فتحت الباب على كيفي، شفته نايم بالقاع وهي على الشرباية ما حاسة، تغطى زين ونام. طلعت حالته غريبة. يومين مرت ويمان صار مسؤولية سنة، وبالتالي هملت خالد. قمت ما سيطر عليه، من يشوفها يمه يتخبل ويضرب بيه، يريدها بس إله. نوبات توها قاعدة يروح لها ركض قبل لا يقعد يمان، وهي تكيف بيه، تسولف وياه وتسقر عقلها لعقله. شي حاولت أسوي أني بس هو ما تقبل مني أبد، يريد إلا سنة، يبكي، نوبات يصيح ويضرب، وأختمها أجنزة من الكتل وتجي هي تركض تاخذه. عاونتني هواي بي، ويمان من يشوفه يصفن يريدها بس إله، وحايرة بين الاثنين. أبويا تعب حيل، يمان من يشوفها ينكتل ويصيح، يلزم راسه ويرقع بيه بالحايط، ما يتحمل طفل يبكي. حتى ابن لما من يجونه بس يبكي يلزم راسه ويرقع بيه. سنة صارت المسؤولة عنه، ريوقه إلا هي تسوي، وورا كل ريوق لازم شاي وحليب وكعك مثل ما كان طفل، توكله وتبدله، وأبويا يجي يسبحه. ترتبت وضعيته وهدأ، اتعلم على الحمام، ما يحكي هواي بس يباوع لسنة، إذا قعدت تكتب يقعد، يمها يتفرج، أبد ما يحجي حد ما تكمل، يخاف تضوج منه وتعوفه، يخاف على زعلها كلش، لدرجة إذا أحد لابس نعالها ما يقبل، ينزعه إلها ويقولهم نعال عمه، ويودي إلها غراضها، هدومها على الحبل هو يلمها ويوديها للغرفة، ومن تغسل مواعين يوقف يمها، لازم لزق بيها. سنة جدا عادي عدها لأن متعلمة عدها هاي شغلتها، بس هو كان يشوفها أمه اللي ما يعرف غيرها، ومكيف من يسألها وين سنة، تقول له بعد ما تجي، يضحك يقولها لا تضوجين أني يمك، وهي تبتسم. قام ما ينام إلا يمها، وتبقي الباب مفتوح بأمر من بابا، يخاف عليها، خاف ما نعرف شي يصير، خاف يصير شي ويأذيها، ما نعرف شي يطلع منه لأن عقله مو براسه. مستمرين بالعلاج، وخالد بدأ صبره ينفذ، بس يشوفها وحدها يركض يمها ويظل يسولف، وأنا قمت أسولف وياهم. نوبات يصفن هو علي يريدني أروح، وأنا أظل قاعدة. قالت لي قعدي ويانا وشجعيه، وانت احكي لي عنه، مدامه خالد هيج سوى اليوم، خالد هيج فكر اليوم، خالد هيج حاب فلان أكله اليوم، وأنا أنفذ. قاعدين على المرجوحة وهو يسولف ببيت عمه شلون عايشين، عندهم حوض كبير يفرشوه يترسوه من الليل مي، ويخلون كراسي حتى ما ينشب المي، والصبح كلنا نسبح، بس بيبي ما تقبل ننزع هدومنا، وسنة تتجاوب وياه، وأنا هم صار يباوع لي ويباوع لها ويلبسني ويكمل كلام ويا سنة، وأنا أرد عنه أبتسم. ختمها وقال ماما روحي جوا، انت مو ما تحبيني وتضربيني؟ توني أقول له مو أنت ما تسمع كلام، وسنة ردت لا حبيبي ماما تحبك، بس هي تتعب بسرعة، أنت من تشوفها تتعب، لا تبكي ما تضربك. سكت ويباوع لسنة، صيري أنت أمي. قالت لا هاي ماما الحلوة اللي تحبك، تشتغل على مودك وتشتري لك كل شي تريده أنت. لعد ما جابت لي بايسكل؟ مو قلت لك راس الشهر بس أستلم، يا بايسكل تريد تتدلل. سكت مبتسم، تأذيت من قال صيري أنت أم السنة. سنة تعلمه وتحاكيه ولازمة إيده، ومن تهدها يرد يخليها بنص إيدها وترجع تلزمها. طلع يمان يمشي بخطى متأرجحة، وصل يمنا شافها قاعدة يمه وباوع له بغضب، وخر إيده توها سنة تقوم، ردت قعدت قعد بنص خالد، وسنة وخرت إيده بيدها ويباوع الخالد مخنزر. خالد قام صيح عليه اشبيك أعمى قعدت بحضني؟ مها عطت بخالد عيب ماما خالك، هو عبالك جاهل صغيروني حتى يسويها على روحه، أني أحسن منه، حتى بيبيتي تقول أنت أكبر منه، هذا مخبل. يمان نتر قمت ما أسوي، قمت ما أسوي، ولي يلا. ولزم إيد سنة قوي ويباوع لها، بقت ساكتة ويردد ما سوى عمه مو؟ هزت راسها إيه. ورجع خالد قعد من صفحة اللاخ، قام يمان جره أو شمر من المرجوحة، وتخبل خالد يضرب بيه ويمان يدفعه، ما يقدر له، عبالك ما يقدر يدافع عن روحه. سنة تصيح أني أجرب خالد، قوة جريته، وسنة أخذته يمان خزرته طببته جوه، وهو يتلفت لخالد يضحك، باوع جت وياي، وخالد ينشال ويندق. بقينا بالمرجوحة، حاولت أتواصل وياه وأبوس وأحضن وهو نار. آخر شي قلت له تطلع نفتر وش تريد أشتري لك؟ قبل. وطلعنا بقى ضايج، اشتريت له لفات، اشتريت له موطة، نوعا ما صار تقارب. ولأول مرة سأل عن أبوه، والسؤال وجهه إلي، بابا ليش كان يضربك؟ ما قدرت أرد، لهيته بغير موضوع. للمغرب يلا رجعت، كان علي صديق يمان موجود، وأبويا قاعد يمه مطببة مسبحة لأن والدي تعب ما دا يقدر. من طبيت وقف سلم باحترام مبتسم، حكى ويا خالد، خالد ما رد عليه. للمغرب يلا رجعت، كان علي صديق يمان موجود، وأبويا قاعد يمه مطببة مسبحة لأن والدي تعب ما دا يقدر. من طبيت وقف سلم باحترام مبتسم، حكى ويا خالد، خالد ما رد عليه، ورجع وقعد يم والدي. سنة كانت تحضر قهوة ويمان عافهم وإجا يمها. سنة قالت يمان روح يم علي، ما أضوج، ما أعرف شو أقول، ما يخالف أبقى قاعد، لا يمك. ويعاين الخالد خاف ياخذ سنة منه. سكتت سنة وصبت الكوفي وأخذتها قدمتها ويمان وراها. بقى علي صافن ونصه يردد لا حول ولا قوة إلا بالله، ويباوع الوالدي. حجي هذا العلاج ما يشتغل، لازم نغيره. وبابا جر حسرة يباوع له. ابني الظاهر ماكو أمل. شو تقول سنة؟ الدكتور ايش قال لك؟ يقول إذا أكو تغيير استمروا، وإحنا لاحظنا تغيير من نطق مو خالي؟ بنتي صار شهر بنطقه وماكو أي تغيير بعد. أسبوع اللاخ يجي طبيب عراقي دارس بالطب النفسي الفرنسي للمركز، بلكن أقدر أسأله. مها. طلع علي وقاعدين بالهول، أمي يم أبويا تخلي الدهن القال علي الطبيب والتمارين تسويها إله. سنة بصفها يمان، وأني خالد دا يكتب بالقاع. خابر عم خالد قال له جبت بايسكل لخالد، وأني بالباب فتحي لي الباب. كلش فرحت ورحت رأسا تشكرت منه وأخذته منه وراح طببته، وهو كيف فرح ويلعب بيه ويصيح باعي لي سناوي، وسنة تبتسم يضحك ويصيح ماما صوريني، وأنا أطق له بالصور لحد ما نام من التعب. وقامت سنة باوعت اليمان، همست بتحذير انت تنام يم خالو؟ نص راسه ويهز برجله يمنى ويسرى. فهمت؟ ما احكي. قال بتوسل لا يمان ما اطلع صوت، والله والله لا تنام يم بابا، مفهوم؟ سكت ونصه مفهوم. هز راسه وقام زعلان. فرش اسنانك. ايه عافية. طبت لغرفتها وهو طب. ما قدرت انام ابد، بقيت اقلب بالقنوات. باكر دوام عندي وسنة هم للوحدة. حسيت باب غرفة أبويا انفتحت بهدوء، وطلع يمان ومخدته وشرشفه، وطب للغرفة مال سنة وسد الباب وراه. رجعت فتحتها وراه على كيف، أباوع له نام بالقاع على كيفه ويباوع لها كأنما يباوع للجنة حد ما غفى. ما قدرت أنام للصلاة. كملت صلاتي وسمعت كلام بصوت ناصي من غرفة سنة. رجعت باوعت، شفته على ركبه قاعد يباوع عليها على الشرباية ما يمد ايده. عمه عمه. فزت سنة وخزرته. هم جيت؟ عمه أخاف بابا مو يمك. حتى لو قالها بتوسل. ايش وقت جيت؟ وهواي صار، وليش ما نمت؟ خاف ما تحبيني بعد وتروحين يم سنة. يمان نام بس بطني جوعان. حكى استغفر الله. حنام حنام، لا قوم اسوي لك اكل. ما تزعليني؟ جرت نفس نترت لا امشي. طلعت من الغرفة باوعت لي وهزت بيدها تبتسم. قلت لها والله إلك أجرك. جاوبت إيه تعب أتعبه هدية أجره الروح أمي. واصل بإذن الله. قعد بالمطبخ وسوت له لفة وحليب، وقعدت بصفه توكله وهو يباوع لها. جر إيدها لزمها اللفة وياكل من إيدها. ابتسمت وغمضت وتوكله. كنت أراقبها من بعيد مستفادة من كل تصرف ويا يمان. الخاطر خالد وحكى يمان عمه أنت تحبين خالد؟ إيه أحبه أكثر أني لو هو. إذا أنت أذيت أحبه أكثر، وإذا هو أذى أحبك أكثر. ما أذي بعد حتى ما تحبيه. هزت راسها وتلمست شعره لو روحه ساحت يضحك. قمت تحبيني؟ إيه أحبك. قالتها تباوع بعينه. يعني أنام يمك؟ لازم تنام يم بابا. بس كنت تنيميني عندك وتقرين قصة إلي، من جتي سنة بطلتي. مو صرت كبير؟ عمه مو أني أخاف والله. منين تخاف يمان؟ بابا يمك. أخاف أغرق بالمي. فكت عينها كلها وبلعت ريق وباوعت لي وأني تقربت. مها شلون تغرق؟ باوع لي وباوع لسنة. أحلم أطب بالمي، أريد أطلع ما أقدر، وأفز قلبي يدق سريع سريع. بقت سنة صافنة عليه يحكي ويرجف. تنهدت مغمضة. ما يخالف نام يمي. أجيب مندر من غرفة بابا؟ يجيب. بس مو تحبين خالد عود وما تحبيني؟ لا أحبك وأحبه، بس أنا أكثر. لا تأذي وأحبك أكثر، ما أذي بعد. كمل لفته وحليبه وقام غسل بلهفه وراح للغرفة، جاب مندرة وفراشه ونام يم رجل سنة وسنة على الشرباية. بقت تحكي له قصص ما طول ونام لأن ما نايم. ثاني يوم الصبح رحنا للدوام وخالد بالمركز. خليت سنة يمان نايم بغرفتها وطلعت للوحدة. رجعنا كان توه قاعد، من شاف سنة روحه ردت. طبت سنة للغرفة دا يطب وراها، قالت دا أبدل يمان دقيقة. قعد على الدرج دا ينتظر، خالد يباوع له بغضب. شوية وطلعت، راحت للمطبخ واجا وراها باوعت له. جوعان؟ ايه ويا جوابها. هو يباوع ويبتسم. صبت ووكلته، اخذ ايدها، قالت اكل وحدك وما توقع ابد، انا هم اريد اكل. وهو تصرف بهدوء، وابويا مكيف. قاعدين بالهول هالفترة، تقاربنا الخاطر ابويا ويمان، صرنا هواي نقعد سوا. وطب خالد بدراجته يفتر ويباوع لسنة، وسنة تبتسم وتردد بطل تعلمها عافية، ويقولها اصعدي افرش. ابويا خرب ضحك. جاوب يمان بصغر عقل، لا لا عمة توقعين يطلع الدم. ولزمها ايدها بقلق، توها باوعت له تبتسم. وخالد انزل من البايسكل وشيله وارقع براس يمان ضربة وحدة، الدواسة بيها بوري حديد وانشق بيها راس يمان من اذنه لقصته. وابويا قمز وسنة صرخت، الا اني جمدت ما ادري شو اسوي. وخالد يتنفس بسرعة ويغلط عليه. يمان ردد بصوت يبكي، عمه ضربني اذاني باعي اذاني. سنة تخبلت من فار الدم، ركض اخذت سويتشها وشالها والصاية وتباوع لابويا، خالي هذا ما يوقف الا خياط. وشدت الخاولي بقوة على راسه وباوعت لي، ابداعت خالي لا تضربي طفل ما يعرف. واني بس ابكي. ابويا وقف ما بي يوقف بعد. وطلعت سنة ركض وخذها ويا يمان للمستشفى، وهو يردد عمه راسي اي هسه هسه. ابويا خابر علي وراح له ويردد لا اخ عده يوقف له، لا عمام بيهم خير يردون، والله استحي خابرهم. ساعتين ورجعت سنة وعلي ويمان ملفوف راسه، وطببته سما لغرفتها، نام بشربايتها بس كان ساكت خانس. طلعت وحكت لنا. وصلت المستشفى ورأسا طوارئ، وبنجوه وخيطوه وهو ينفر براسه، لزمته قوي يلا سكن. وكمل الدكتور شغله، وابويا عينه بالقاع ولازم راسه. علي عمي اقترح عليك اقتراح ولو حيأذيك. شور علي وليدي، ترى تعب الدا اتعبه مو وقته. والله عمي خلي مصح اهلي، وين اكو قسم بالشماعية بفلوس. قالها ونص راسه. كمل كلام، ناس واعية وفاهمة حسب ما قالوا يتابعون حالته. نطت امي، اي دخلص هو صاير خبل من اول قلت لك خليه مستشفي مال مخابيل. عاط بيها ابويا فهيمة وسكتت. اباوع لسنة تباوع بقلق. ابويا قالها ها خالي شو تقولين؟ خالو خاف يأذوه. علي نجرب ما خسرانين، لان الحالة دا تصعب لازم دكتور. مها بس ابويا ما خلى طبيب مراحله، يختلف من يعيش ويا ام خالد. زين واني خالد وين اودي؟ سنة ليش ما بيشي ابنش لا تخبلي، دباعها تصرفات يغار منه. علي ممكن سؤال ولو تدخل؟ اسمح لي عم ابو يمان. مها لا تفضل عادي، هو عمه هم يجي يشوفه، والله يروح على طول يمهم، وهو خطية ذاك اليوم جاب دراجة إله بس ملتهي هم جهال وهوسه. اي حقه، بس دا اشوفه محتاج احد وياه يحتوي فوق راسه، يخاف منه. صح تسمحي لي احاكي؟ اني هم عندي ولد والله هم خبلوني بفترة من الفترات، بس عرفت اتصرف وياهم. عادي حاكيه. تعال خالد. اجا وقعد وبدا علي يحكي وياه وهو يتجاوب ويدير وجهه لسنة. ابتسم علي ويباوع لسنة. ادري شو مسوية انتي؟ الجهال كلها تحبك. ابويا قال ما ادري شلون تحكي وياه، لو كان نار يهدأ. سنة دراستي هاي، والله بالمكان الصح انتي. تجي وياي عمو؟ مها قالها وباوع لي. وين يجي؟ يم الوالد هناك، أنا عندي الصغير أكبر منه ب4 سنين، هذا صار بعد قعدة 15 سنة بزر القعدة، وهم ما عنده أحد يلعب وياه. والله نوبات أنا ألعب وياه، وهو وأمه مريضة تعبانة، الله يساعدك. ها تجي وياي؟ مها صفنت عليه، ابتسم وباوع لأبويا. عمي بلا أمر، آخذه بالليل أرجعه. وباوع لي أبويا، ها بابا يروح؟ إي عاد تروح. إي آخذ بايسكلي وأروح. أخذه وراح وياه. سنة صفنت عليه ابتسمت. إيش بيك هيك تباوعيلي؟ هيك والله لا أعرف نظرتك هاي، احكي وداعتك هيك. إيش بيك؟ وصيح يمان بصوت مخنوق: عمه عمه راسي. قمزنا عليه لازم راسه ويفره يمنه ويسره على الفراش. ركض سنة اطته حباية وضربته أبرة، وأبويا واقف، وأنا للأسف ما بقى حرمة الجسمه قدامنا وكأنه طفل، لو كان يدري هيج وواعي يتخبل. سنة تمسح له وجهه بوصلة مبللة، وهو يباوع لها يتوسل: والله يوجعني، هسه يطيب، بوسي حتى يطيب. سنة باوعت لأبويا ونصت باست راسه، وهو طب لحضنها ويتنفس حد ما رجع غفى. وأبويا طلع وأني هم بقينا الباب مفتوح، وأشوفها تمسد على خده تباوع له ميتة قهر وهو غافي. ورا أسبوع من الحادثة بلشت دراسة سنة الماجستير، وصار لازمها هدوء، وأبويا من كيفه وداه للمصحة. بيومها تأذى حيل وهو يودعها ويتوسل: ما أذي بعد، قول لأبويا ما ياخذني، طاب راسي عمه ما يوجع، عمه خاف أنام وحدي. وسنة عيونها تجري، حضنته وشاورته: طولت. وهو هز راسه ودموعه على خده، وصعد بسيارة أبويا. إيش قلتي له؟ قلت له إذا ما تروح واسمع كلام ما أحبك. وراح. قالتها وقعدت تبكي. هسه ليش دا تبكين؟ كل أسبوع روحي ويا أبويا وعلي وشوفي. أخاف عليا والله. لك شلون قوليلي؟ ما صدقت كرهت رجولته، رجعت حبيت طفولته، شسوي تعلقت بيه. وتعوفين دراستك هسه، دوام ودراسة وهو مشلب بيك سنة وبس يحكي. غمضت عينها، لعد أني شكو متحملة. ودق تلفونها: ألو، ها بيبي. إيه خليه يجي. إيه لا أبقى، باي حبيبتي. ها تروحين؟ إيه هناك لازم صنطة وهدوء وأقرأ، هنا لما كل ما تجي كل شي ما أقدر أقرأ ويا جهالها وبكيهم. الله يوفقك، فدوى لقلبك، ديروا بالك عليه وخلي علي ياخذه كل فترة. لك عيني أستحي، وأني هسه أرملة لازم آخذ حذري من الحكي. أمي تلمح لي تقول لي ترى هذا متزوج. أبويا كان ما يدير بال، هسه قام يقول لي من يجي لا تطبين بابا، وأني بس أسلم وأطلع، ما أدري شو أقول لك. بس هو قال لي كلش يتونس ويا سجاد ابنه وياخذهم أبويا للملعب مال الطوبة. إي أدري ما أكيف قابل حتى هدأ، بس شو أسوي أخجل. خلي الأمور عادية، من يجي ويقول لك خالي خلي يروح لا تحجين. خوش إي okay. وعلي هم أسلوبه حلو، يجيبها على أن ابني وحده يضوج. لعد هو شنو قصده؟ ها ما أدري. سنة إيش بيش مها؟ ما أدري. يلا إجا عمي رايحة أني. وطلعت. بيومها من رجعوا علي وأبويا من المصحة كان وجه أبويا حيل تعبان، وطب لي للغرفة قال أخذ خالد وياه. سكتت وسألته: يابا شبيك؟ تعبان بابا تعبان. لو شايفة وجهه من شاف الغربة، طفل طفل يا ربي تعبت، لو تاخذ أمانتك لو الطيبة ما أشترط حاشا لله ربي، بس تعبت فدوى رحمتك. خليت إيدي على كتفه، حج ادعيله والله ادعيله والله ادعيله، كون بيا ولا بي، اسم الله عليك يابا. مرد قلبي أبويا، طلع من يمي دمعت على خده. 4 أيام وجتنا سنة الظهرية أبويا كيف بيها، كانت لما عندنا ويا الجهال. أخذت الإيجار مال البيت وطلبت من أبويا يروحون يشوفون يمان، وأبويا كيف لأن قلق، رغم أكدلها يتصل بالطبيب المختص ويطمنه الطبيب ويسأله أجي أشوفه محتاج شي، ويأكد له إنه ما محتاج شي ومتعلم ويا البقية ودي يكمل علاجه. وراحوا أبويا وسنة للمغرب طبوا ويمان وياهم، جسمه محبب وأحمر ومورم، وأبويا مفرفح وسنة نار، شكو هاي شبيه؟ وهو بس صافن ويفر بعينه بالقوة فاتحها يباوع لسنة وشفايفه وارمة. شبيه يمان؟ صيحت سنة: الابن الكلب ناطي مسكنات صار 3 أيام نايم، وهو عنده حساسية من هالدواء وهايجة عنده. أنا قلت له الكلب الحقير عنده حساسية لا تنطي أبد منه، قال لي لا أصلا ما يحتاج الكذاب. خالي يمان يبقى هنا وأنا أداري، بس أنت أبقى يمه وقت أروح لدوامي ووقت دراستي. وبابا وافق، بس سنة أعصابها فايرة. ضربتها أبرة تحت الجلد وتدهن بجسمه بالدهن، وهو وبس يعايننها خانس ويعاين لأبويا. والله ساعة هفتت الحساسية فش الورم. بقت الحبابي تحكي ويا سنة وهو ساكت. يمان باوعلها اشبيك احجي. برطم ورفع تشيرته، ايده مطبعة ازرق، همس توجعني عمه، ضربني الاسود بالعودة. اتخبلت سنة، والقرآن ابلغ عليه، والله ابلغ عليه. وابويا فحطت روحه، راد يوقع وجهال لما يبجون. فجأة صرخ يمان بعلو حسه اسكت اسكت لا تبكي، ايش ايش. لزمت وجهه سنة وباوعت بعينه، يمان شبيك اهدئ. عمه ما اريد صوت، راسي هوسه صياح، دا اسمع صياح، كومة جهال يبجون، عمه حيغرقون. وطب براسه لحضنها خايف يرتعش. سكتيهم عمه سكتيهم، ما اريد يبجون. بجينا الوضعة وسنة صافنة. غفى بعدها ابويا طلب من لما تروح وراحت زعلانة، وأمه تخبلت على مود ابنه المخبل يطرد بنتي. حد ما ابويا صيح يلا سكتت. طلعت سنة من الغرفة وقعدت يمنا صافنة. باوعلها ابويا قال اني دا اشوف العلاج دا يشتغل. اي خالد دا يشتغل، بس ليش باقي بعقله ودا يسمع باذنه؟ والله خالو دراستك هاي، اسألي دكاترتك. شالت التليفون باوعت الساعة 9:00 واتصلت. بقت تحجي ويا الطبيب كومة وسدته. فهمتنا انه يقول عقله باقي بكونه طفل، حماية إله من الفقدان، حتى خاف ما يتحمل ويبدي جسمه من وحده شوية شوية يخلي يتقبل. سبحان الله، العقل مستشفي بداخل جسم الإنسان، مسؤول عن كل شي بيه. بابا ردد كون ما يتذكر هذا يموت. خالو من بعد إذنك أنا راح أأجل الماجستير هالسنة وأتفرغ اليمان. ابتسم بابا وهمس علواه بس رايدة منك شغلة اعتبريها صارت. خالو أريد أبقى ببيت وحدي وياه، حالته حسب كلام الطبيب يريد هدوء وتفرغ بس إله. زين ماشي، والعلاج حيتكثف، بسيطة هاي، أصلا المؤجرين شهرين ويخلص السنة ويطلعون. لا خالو ما أريد هنا فدوة، أريد بيت صنطة أأجر لكم. إي خالو. بابا أخاف عليش، هذا بلا عقل وانت وحدش، احتاجيتوا شي شلون؟ مها أجري لو يم بيت جدش لو يم بيت علي. سنة بيت علي عالشط واكو هناك بيوت فارقة هواي. خالو شوف لي بيت يمه فدوة، خلي أشوف علي وأشوف ولد عمي، بلكن يدبروا لي مكان قريب عنهم أو أشوف هنا. خوش. مها بظرف أسبوع أخذت سنة يمان البيت أجر لهم أبويا يم بيت جدها وبيت علي عالشط، بحيث الحديقة عالشط، كان كبير فارغ وقديم، بس أجروه الخاطر مكانه وقربه من علي وبيت جدها. وبدت رحلة علاج يمان. سنة كانت على تواصل يومي وياي وتواصل يومي ويا الدكتور الدارس بفرنسا علاجه وقربه منها. كانت تحكي لي حتى غسل تغسله وتبقيه بالملابس الداخلية، من تكمل تقول له انزع والبس النظيف أنا حطلع، وهو يقول لها لأن عيب. إيه لأن عيب. فترة مرت وتشرح لي تقول صار يصفن هواي، على غفلة يقعد نص الليل يصيح وأنا بصفه، يقول لي عمه بس سكتيهم بس يبكون، لو يفز من حلم يقول لي غرقوا وماتوا وما يتبكي. كنت خايفة يصحى ويتأذى وتنعاد مأساته، كانت الكل حركة مترقبة. يومية بالحديقة يطلعون ياكلون ويلعب وياها، مكيف بكونها صارت بس إله، حتى نوم صار ينام يمها على الترباية ويغطيها، يخاف عليها ويبقى لازم ايدها ما يهد حد ما يقعد. صار يساعدها بالشغل لأن البيت كبير كلش، حتى أبويا صار ما يروح له وحدهم. تقول شقد مرتاح ومكيف، بس بالليل كوابيسه وأحلامه والصوت يفززه وأحضنه مخففة عنه حد ما يغفى. خبرتني مرة بالدوام، كانت 10:00 الصبح. ها صباح الخير مها، قولي لي شسوي؟ شكو شبي يمان؟ مها ما تدرين ايش سوى بيه؟ شكو سوى عزة؟ ليش قعدت من النوم شفته صافن بوجهي يبتسم مثل ما كنت أتمنى، نظراته وابتساماته حسيته يمان الكبير. تدرين ايش قال لي؟ ايش قال؟ أول ما فتحت عيني قال أحبك أني، لو تدرين ايش صار بيه، سودة علي، شي كنت أتمناه مها، أتمناه منه، وهسه قالها مها. ما يخالف حبيبتي، والله إلك أجرك، ولك إذا صحى ووعى هالتعلق كله حيروح، لك حيعوفني مرتين مو مرة. استغفر الله ربي، إذا وعى راح أكرهه من جديد، وإحساس الكره معناه اكو بقلبي شوية حب. هو خلي يوعى والله كريم. يقول لي احبك كومة بقد روحي، حكي كنت اتمناه من كان خطيبي. كافي سنة ارتاحي حتموتين نفسك، تعبت حقك والله حقك. بس كون امي دا تشوف ايش سوت من علقته بيها. استغفر الله ربي، ليش غير ما عنده ام غير يتيم، واني مو يتيمة. هاش دراستي سنة اتأجلت راحت علي من وراه. ليش بس فهميني شو مسوي لي هو؟ شو مرمطني تمرمط؟ متت عليه، عشقته وعافني وتزوج، كرهني بالزلم كلهم. الخاطر خالي والله الخاطر خالي، وما اتحمل نظرته الطفولية وتوسله بيه. بس كون الله يصحى، الله كريم. جرت نفس قالت اقول لك ها دكتور مؤيد رجع اتقدم، ده صديقتي خابرت يقول اذا توافق اتقدم، وانت ايش قلتي لها؟ جريت حسرة وقلت لها فالشهرا عندنا حالة وفاة هسه. سكتت. شنو رأيك؟ خوش ولد وهو واصل. اي حباب، واحس مستقبلي وياه واوصل لطموحي ان شاء الله. دروحي باي. قعد يمان الله وياك، لا تحكين لأحد هالحكي، انا اخابر افضفض وارتاح. اي اعرف ببيناتنا والله. باي. هلا وقلبي. سدته مني. سنة قمت ريكته واسولف وياه، اوكله لقمة يبتسم وهو يوكلني لقمة، اكل من ايده واضحك بتعب. كملنا بالحديقة، كنت لازمة تمرين صيني. صار اسبوعين ورا ما يلعب رياضة يسبح مي حار، ينزل بالدوش على راسه، وراها رأسا مي بارد ثلج. اسبوعين لازمته، واليوم طببته اسبحه وهو بطرق الشورت. لفيت جسمه، قال اطب المي الحار؟ اي طب. طبقه وسديت الحار رأسا. ابقى يمان باردة عمه. انسحب يمان مثل كل يوم، لل20 لا لل50. عمه باردت لي، ما يخالف يلا 1 2. وبقيت لل30 وابتعدت، سديت المي ورجعت غسلت شعره بالشامبو. قعد على الغربية، ما اشوف الا يمان انفض راسه. جبت الدوش المتحرك رأسا، غسلت له وخرت الشامبو. اشبيك اشبيك؟ شو باوع لي؟ عقد حاجبه، نظراته احتدت ويتلفت للحمام وباوع لي وباوع الروحه مستغرب حيل. لف ايده على نفسه ونزوه بالبانيو. قعد ستر جسمه صافن ويتلفت عيونه، نظراته غضب واستغراب وحده وصفن بوجهي. انتي ايش جابك هنا؟ ايش دا تسوين؟ شنو هاي؟ شنو؟ ليش؟ شلون طابة وياي الحمام؟ فكيت عيني وقع الدوش مني وصفنت. بس اهدأ. بقى صافن على خوفي ورجفتي. بس هسه افهمك. ورمش عينه بقوة ونتر راسه صرخ آخ. مها للمغرب ورجعت خابرت سنة ترجف. ليش مها لحقيلي؟ شكو صار؟ ما ادري شو اسوي، واع واع وبس. دا يصرخ خالو ما دا يرد، وعلي رقمه راح فدوة خابريه. دا يرقع راسه بالحايط مها. ولهنا حبايبي وتنتهي قصتنا، وانتظرونا بال part القادم. bye.